Bon قصدي bon match السين ويد la victoire ديال الخضاريه دا شرط سين في الماتش هذا. بزاف الله والسلام عليكم. Bon هذا الماتش كي جينا نيتنا كنا ناوي la victoire، واحد هذا كان ناوي la victoire pour rattraper les deux points اللي راحوا لنا في حراش تاع الحراش. Bon الحمد لله جينا درنا اللي علينا هكذا والحمد لله. Ça n'a pas été facile تاع match dur c'est. Un match très très dur خاطر سطاد في السطح بزاف، والخضاريه ils ont très bonne équipe surtout في ستادهم يلعبوا مليح dur، وحنا كنا قدها. ملي دخلنا بليك نلعبوا نربحوا les duels كاع، نتبعوا les consignes تاع ال coach والحمد لله. Justement الخضاريه c'est la première défaite نسنا malgré sont pas bien classés، c'est la première défaite وخسرنا ريك لا ميداسا. ايه déjà من نروح هكذا كي نسوجد دائما خاطر نعلم بلي عرم بزاف بالستاد نسن. Bon الحمد لله. مالا الماتش اللي نزمر الماتش اللي الحراش وتلي ماريك bien، c'est un faux pas كان ايوا mais faut comprendre الماتش تاع الحراش خاطر نتني داني قيمنا الدفير قومنا دورارن كلاس قومنا كنت تفرنك الكونسن الحمد لله ميد نرطرافي. قصدي ترى les supporters فهمت خلاص نتاع واحد vous font confiance، un message les supporters pour les prochains matchs، مازال deux matchs هذه l'année. Un message pour les supporters، ان شاء الله نفرحوكم، هذا هو plus important خاطر انا كاع نتوما تحبوا الموب كيما حنايا انا نخدموا في الموب ورانا تخوش نديروا كاع واش علينا باش نطلعوا هاد l'équipe نرجعوها هاد بلاصتها، mais ان شاء الله برك les moyens خاصة شوية خاطر هذاك. مثلا y a une réunion dernièrement. ايوا malgré tout هذاك اذا كان الادارة خدم possible نسن، mais ان شاء الله داني la ولاية كيف تعاونوا كنا غادي نفاك الازمة. يعطيك الصحة قصدي.